السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم سباكيتي بالخضر. نبداو على بركة الله. عندي هنايا فلفله مقطعه مربعات صغيرة، بصله وحده محكوكه، الجزر محكوك كذلك، عندي هنايا الشامبينيون معلب. كنقطعوهم هادشي كامل، بغيتو تقطعوهم بشكل طولي يمكن لكم، او تقطعوهم على هاد الشكل اللي قطعته انا. من بعد ما كتشحروا لي ديك الخضر هي الاولى، كنضيفوا لها مطيشه محكوكه معها الثومه والقزبر والمعدنوس، كنضيفوها على ديك الخضرة ديالي اللي مشحره مزيان، وكنحركوها البنات بهاد الطريقة هادي. هانتوما كتشوفوا كنعملوا شوية ديال الزويته باش كتشحر لي، ما ذكرتهاش في الاول البنات. هنايا من بعد الماء ديالي ما كيغلى كنضيف سباكيتي ديالي. ما تبخلوش عليا البنات ب like والاشتراك في القناة، وطبعا شي تعليق من عندكم. هانتوما كتشوفوا البنات، نخلي السباكيتي ديالي تسلق ونرجع للمطيشه ديالي. غادي نرجع للعطريه. هنايا عندي الكمون، سكينجبير، التحميره، الابزار والملحه. هانتوما كتشوفوا كتجي معلكه البنات، ما تشبعوش منها، كتجي يا سلام. انا بعدا كتحمقني، عندي سباكيتي هي الاكلة ديالي المفضلة. كنضيف هنايا واحد معلقه كبيرة ديال مطيشه الحك او صلصه الطماطم. هانتوما كتشوفوا البنات على تعليكه، وكنخليها على عافية مهيله باش ما تحرق ليشي. كنضيف هنايا واحد العلبة ديال الثوم وكذلك شوية ديال الزعتر. بالنسبة للبنات يمكن لكم تعملوا الدجاج بلاصة ديال الثوم. ها هي من بعد ما وجدت لي، كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. بسلام عليكم في فيديو اخر ان شاء الله.